رحيما يا دمعتي اليتيمة يا أحرف الأليمة ما تبي فمن لي يقبل يا نحر الأليمة ما تبي فقول يدك للأنفس الرحيمة يتيمي في الجنة أين في الجنة؟ قال كهاتين وأشار بأصبعيه السبابة والوسطى وأي فرق بين تلك الأصبعين السبابة والوسطى. يسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير. اليتيم هو ذلك الطفل الذي لم يبلغ وفقد أباه، وبعضهم فقد أباه وأمه، من له في الأرض إلا أولئك المحسنون الذين يضمونهم إلى أولادهم إلى أسرهم في بيوتهم. هذا رجل يقول رزقني الله عز وجل بطفل بعد سنوات من زواجي، لكن الطفل كان مريضا، كان به مرض نقص خلايا في دماغه، فاضطر الطبيب إلى عمل عملية قال لأبيه ربما يموت بعد العملية بيومين، ما يعيش أكثر من 48 ساعة، فإن عاش فسيعيش بمرضه وبآلامه وبعجزه. يقول آمنت بالله وتوكلت عليه وافقت على العملية، والطفل عمره شهران فقط. بعد العملية شفاه الله من الموت، نجاه الله من الموت وعاش الطفل، لكنه في المستشفى في عناية مركزة. يقول ونحن في المستشفى لاحظت زوجتي أم الطفل أن هناك طفلا في المستشفى لا يزوره أحد. سألت الممرضات قالوا هذا الطفل لا أب له، مات أبوه وماتت أمه ولا أحد من أسرته عنده، طفل يتيم لا أب ولا أم. يقول زوجتي أم طفلي أيضا حنت على ذلك الطفل اليتيم، قالت لي بعد أيام ما رأيك لو نكفل هذا الطفل هذا اليتيم. يقول سألت أرسلوني إلى الجهة المختصة بعد إجراءات وأوراق رسمية. يقول ضممنا ذلك اليتيم إلينا وذهبنا به إلى البيت، طفلي الأصلي في المستشفى مريض واليتيم نكفله في بيتنا. يقول أنا وزوجتي اعتبرنا هذا اليتيم كأنه طفلنا، أخذناه بعد أيام من ولادته، ومرت الأيام. يقول ببركة هذا اليتيم نجى الله ولدي، أخرج من العناية المركزة إلى غرفة عادية. بعد شهور يقول بدأ ولدي يتحرك، ومع علاج طبيعي بسيط يقول بدأ طفلي يعيش كما يعيش غيره من الأطفال. يقول هذا الرجل وهو يبكي يقول انظروا إلى ولدي إنهما أخوان يلعبان، نجى الله عز وجل ولدي وشافاه ببركة هذا اليتيم. فأما اليتيم فأما اليتيم فلا تقهر. هتفت بذاكرتي الدروب، من أنت يا حزن الغروب؟ فابتعدت عنك فمرني طيف من الماضي يموت. أنسيت وجهي يا كريم؟ أنا رحلة التعب الأليم، عشت انكسار يتيمة تبكي على صدري يتيم. ملئت حقائبنا ابتسامة
الحسام لو كان في الجيب الحطام نسعى لنكسب لقمة تغني الكفوف عن الحرام تغني الكفوف عن الحرام أنا ذلك البيت الحزين جدرانه ملئت أنين أنا ذلك البيت الحزين جدرانه ملئت أنين سقف يصب مواجعا والثوب خيط من الحنين والثوب خيط من الحنين حتى تبسمت الحياة والله ألبسنا رضاه وضع التكافل كافها فنسيت ما تعنيه فنسيت ما تعنيه حتى تبسمت الحياة ألبسنا رضا وضع التكافل كافها فنسيت ما تعنيه فنسيت ما تعنيه.